صباح الخير عليكم، يا رب تبقوا بخير وبسعادة وبصحة. دايما الناس لما بتيجي تسأل عن فرص العمل في كندا دايما بيسألوا بأحد الصياغات التالية: هل كوني عربي ده هيمنع ان انا اشتغل؟ مؤهلاتي دي مطلوبة لسوق العمل؟ هل كوني محجبة ده هيخليني اشتغل؟ هل كوني عندي إعاقة ده هيخليني اشتغل؟ بالاضافه لكده بيبقى في الوصف لحاله كل واحد: انا فلان الفلاني خريج كذا وعندي عدد هذه السنوات من الخبره، هل ليا فرصه في كندا ولا لا؟ مفيش حد ابدا بيتكلم عن كونه مؤهل فعلا لسوق العمل، مفيش حد بيتكلم عن كونه دارس فعلا سوق العمل وعارف هو هيفيده في ايه، مفيش حد بيتكلم هل هو هيقدر ان هو يفيد فعلا الراجل اللي هيشتغل عنده ولا مش هيقدر يفيده بحاجه. احكي لكم على موقف حصل لي في تاني يوم من وصولي لكندا. طبعا انا صيدلي، فان انا اشتغل في مهنتي ده حاجه صعبه جدا. لازم ان انا الاول اعدي المعادله، ولازم بعد كده احصل على ترخيص مزاوله المهنه في المقاطعه اللي انا عايز اشتغل فيها، وبعد كده اقدر ان انا اشتغل وادور على شغل الاولين. فحاولت ان انا ادور على حاجه ليها علاقه بالمجال الطبي، وفعلا لقيت واحده من الوظائف المطلوبه. والوظيفه دي المفروض ان انت علشان تشغلها لازم تكون معاك شهاده معينه. الشهاده دي دراستها في واحده من الكليات بتاخد 3 سنين تقريبا، وانا ما كنتش اعرف الكلام ده ساعه لما قدمت. فدي اول حاجه. رحت الانترفيو ولقيت ان انا المكان اللي انا موجود فيه في حي يهودي وفي منظمه اسعافيه يهوديه، فانا ما اكذبش عليكم اتخذت شويه، خصوصا لما جاء الشخص اللي بياخد الاسماء، ويعني الاسامي كده عماله بتتقال الاسم واللغه الام. فاسمي احمد واللغه العربيه هي اللغه الام. طبعا لقيت كله عمال بيبص كده باستغراب. فانا قلت انا يعني انا ايه اللي جابني هنا. دخلت انترفيو تاني، وروحت بعد يومين جالي ايميل ان احنا اخترناك انت واحد تاني من ضمن 82 واحد اتقدموا للوظيفه، مبروك. قبل ما الايميل ده يوصل لي كنت بتكلم مع واحد من صحابي، وهو واحد من المتدينين على فكره، متدين جدا، وقلت له الموقف. فقال لي على فكره العنصري هو اللي بيشوف الناس ان هم عنصريين، فانت ما تاخدش الموقف ان هو كده. انت دلوقتي لو في منظمه اغاثيه اسلاميه او منظمه اغاثيه مسيحيه او ايا كان، يعني متقدمين الوظيفه احمد ومحمد ومحمود، ولقيت واحد ديفيد جاي، طبيعي الناس بس تستغرب، بس مش معنى كده ان هم كارهينك او مش عايزينك او كده. فانت ما تبصش في كل حاجه ان هي عنصريه. طب انت لو كانت مؤهلاتك ما هياش كافيه ما كانوا رفضوك. طب ساعتها انت كنت هتقول لان انا عربي، او لان انا اسمي بيدل ان انا جاي من ثقافه اسلاميه مثلا او حاجه زي كده. فانت لازم تفهم ان في ناس بتحب التشاؤم، وانا قلت لكم قبل كده المتشائمين في كندا عاملين زي المغناطيس، بيجذبوا بعض وبيكتروا يكتروا يكتروا. انت لو دخلت وسطيهم صدقني هيبقى صعب جدا ان انت تتخلص من المشاعر دي. انت هتشوف كل حاجه سودة، مش هتعرف تكمل حياتك. فما بيتقدموش في حياتهم، فبتلاقي ناس عماله بتجرب، ناس عماله بتاخد وظايف، ناس عماله بتجيب فلوس، هم قاعدين. دايما عقليه المهاجر يعني بتتمحور في كون: السلام عليكم، انا احمد الزغبي، انا خريج كليه الصيدله بتقدير، ومعايا ماجستير في الكيمياء الحيويه، وعندي خبره 10 سنين في 3 دول، في واحده في افريقيا، وواحده في اسيا، وواحده في اوروبا، وانا كويس جدا ورهيب جدا. فالاجابه دايما بتبقى يعني اهلا وسهلا استاذ احمد، هتفيدنا بايه؟ خبرتك الطويله العريضه دي هتفيدنا بايه؟ هتكسبنا كام؟ دي الحاجه اللي المهاجر ما بيفكرش فيها. دايما بيفكر في السي في بتاعه، في الرصه اللي هو بيقولها دايما، ودي حاجه لازم تتغير، وده اللي هنتكلم عليه دلوقتي. هقول لك على 6 حاجات لازم ان انت تاخد بالك منهم جدا، بل وتبدا في تنفيذهم من دلوقتي وتدرب نفسك عليهم. اول حاجه لازم تكون مقتنع ان الناس ما بتوظفش حد علشان هي بتشفق عليه. ما تفتكرش ان انت اول ما هتيجي كندا هتقول لحد انا مهاجر جديد او انا لاجئ جديد ومحتاج شغل فالناس هتشغلك. الناس ما بتعملش كده. الناس لما بتيجي تشفق على حد بتساعده بفلوس، بتساعده بلبس، لكن محدش هيشفق عليك بوظيفه، وخصوصا لو كانت وظيفه راتبها كويس. ما تستخدمش خالص الاسلوب ده، لان انت لو استخدمته واترفضت هتفتكر دول وحشين، دول كارهين المهاجرين، دول عنصريين ضدنا، دول. اوعى تتعامل مع واحد ان انت رايح تشحت منه وظيفه، او ان انت جاي هنا جديد فانت غلبان ومحتاج الوظيفه. وانت ما بتقولهاش بالطريقه دي، انت بتقولها انا مهاجر جديد او انا لاجئ جديد. انسى كلمه مهاجر دي خالص. انت دلوقتي خلاص انت هنا، البلد دي بلدك. تعامل بالمنطق ده وتعامل بالاساس ده وتعامل بثقه مع الناس. تاني حاجه، لما تقعد على ترابيزه انترفيو مع حد لازم تبقى عارف انت هتقدم له ايه قبل ما تبقى عارف هو هيقدم لك ايه. وانت بتتكلم دايما اشرح انت ليه هنا، انت هتفيدهم بايه، ايه الحاجات اللي عندك اللي ممكن تخليه يكسب. زي ما قلت لك هو مش هيعينك شفقه، وهو مش هيعينك كمان عشان خبرتك، بالمناسبه هو هيعينك عشان هو عايز يكسب. فانت لازم في كلامك تبين له ان خبرتك دي ليها مكان هنا، ليها وضع هنا، وان ال60 70 الف اللي هيديهم لك في السنه دول هياخدهم 100 120. ثالث حاجه السي في بتاعك. السي في في كندا ما هواش قصه حياه. ما تكتبش قصه حياتك، ما تكتبش كل حاجه. خد الوصف ده مني
واعمل السي في بتاعك على هذا الاساس. السي في هو وصف لمهارة موجودة عندك هتحل مشكلة موجودة عند غيرك بس. فشغل السي في ال3 صفح وال4 صفح ده انساه، هي صفحة واحدة بس توصف فيها بأدق الكلمات انت هتحل مشكلة اللي قدامك ازاي، الوظيفة اللي مطلوبة دي ليه انت اقدر واحد بيها. خلي بالك دايما من الكلام اللي بيتقال جوه الانترفيو، ده مهم جدا جدا. لازم تتقبل ان في ثقافه مختلفه. يعني ما تقولش مثلا لحد اتمنى ان انت تديني فرصه، اتمنى ان انت تديني فرصه دي معناها ان انت في احتمال ان انت تبوظ الشغل، فانت عايز مني فرصه. بنستخدمها دايما في الصياغات في الانترفيو كده. خامس حاجه، ودي حاجه مهمه جدا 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 جدا، ارجوك تعملها اول ما توصل، دور على اي شهاده ليها علاقه بالمجال بتاعك. يعني ايه ليها علاقه بالمجال بتاعك؟ يعني ما هياش ممكن شهاده كبيره، ممكن يبقى كورس، ممكن يبقى حاجه كده كام شهر، بس ارجوك اعمل الموضوع ده، لان انت هتفهم الكي ووردز اللي انت بتستخدمها في الانترفيو وانت بتستخدمها في الشغل، علشان بعد كده تقدر ان انت فعلا تحصل على وظيفه. المسميات هنا مختلفه، الاساليب في الحياه مختلفه، فانت لما تبقى داخل على الانترفيو لازم تبقى عارف اللي قدامك ايه الكلام اللي مستني ان هو يسمعه منك. انت لو مش عارف الكلام ده مش هتحصل على الوظيفه، حتى لو انت اسمك جاستن ترودو بالمناسبه. يعني ما لهاش دعوه بالاسم خالص. يعني اكيد كلكم عارفين مثلا اللي بيذاكروا انجليزي عارفين في حاجه في التنسز كده اسمها البريزنت او الباست كونتينيوس، هنا اسمها البريزنت بروجريسيف. فانت هتلاقي في وظيفتك وفي مجالك في مسميات كتير جدا مختلفه، اللي قدامك في الانترفيو مش عارف انت بتتكلم عن ايه، ولا انت كمان بتبقى فاهم هو بيتكلم عن ايه. وهنصحك بحاجه تانية، بكورس اسمه كنديان ورك بليس، ده رائع، ده شيء رائع جدا جدا، بيفهمك الموضوع من اوله لاخره. الكورس ده موجود في اغلب الجامعات الكنديه، ممكن تقدم عليه رخيص، لكن فعلا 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 هتخرج منه وانت شغال على طول ان شاء الله. وسادس حاجه طبعا هي حاجه لازم تعملها من دلوقتي، ما تستناش لما تيجي كندا علشان تعملها، اللغه ثم اللغه ثم اللغه. لما هتيجي هتبقى بتدور على شغل يعني كاجوال، شغل مؤقت. غالبيه الشغل المؤقت ليه علاقه بالجمهور، في تعامل مع الناس، ان انت ترد على تليفون، ان انت تقول معلومه لحد، ان انت توصل حاجه، ان انت تقف كاشير، يعني كلها ليها علاقة بالناس. فانت لو ما عندكش الوصلة اللي بينك وبين الناس اللي هي اللغة، مش هتعرف كمان تشتغل الشغل المؤقت، هيبقى صعب عليك ان انت تلاقي شغل مؤقت. ففي النهاية هتلاقي نفسك بتشتغل شغل اقل بكتير جدا كمان من الشغل المؤقت. فما تجيش تقول لي انا كنت رئيس مجلس اداره وانا كنت مش عارف ايه. على فكره كل المهاجرين كده، جيرانك كده، مع الناس هاجرت كندا ازاي، هم بنفس المواصفات بتاعت حضرتك وفي ناس اكتر. فانت لازم تبقى فاهم الكلام ده، انت مش هنا احسن واحد في الدنيا. وبالنسبه للاسم انتوا عارفين انا اسمي احمد، والاسم ده معروف ان هو عربي، ومعروف كمان اللي ليه يعني خلفيه اسلاميه. وفي شخصيه هزليه كده معروفه اسمها احمد ذا تيرورست. وزي ما قلت لكم ما لقيتش مشكله ان انا اشتغل، ما لقيتش مشكله ان انا ادرس. وبرضه عندي صحاب اجانب ما هماش كنديين، طبعا اساميهم مش عربيه وما عرفوش يشتغلوا. فالموضوع ملوش دعوه ان انت ليك اسم عربي او مالكش اسم عربي. انا مثلا مشكلتي الوحيده في اسمي ان محدش بيعرف ينطقه. فانت بتسمع احمد، احمد، امد، اماد، احمد، ده محدش بيعرف يقوله، بيبقى صعب عليهم. احيانا بيستخدموا اسم جدي زكريا الله يرحمه، ممكن ينطقوه بس طويل برضه زكريا. بعد كده لو لقيت ان فعلا هو مش عارف ان هو ينطق اسمي كويس، بقول له قشطه يعني قول زيك مفيش مشكله. انا نفسي ما بعرفش انطق اسامي اصحابي الصينيين، فهم بيقولوا لي اسم تاني عشان اعرف انطقه. دي حاجات طبيعيه، دي حاجات انا ما باخدهاش بحساسيه. يعني انت لازم تكون مقتنع ان اسمك عمره ما هيكون عائق في بلد وزير واحده من اهم الوزارات فيها اللي هي وزاره الهجره اسمه احمد حسين. وما تتضايقش لما تلاقي نفسك عمال بتقابل عقبات، ده مش معناه ان انت ماشي في سكه غلط، ده معناه ان انت حلمت حلم كبير. فالحلم الكبير والطريق الكبير لازم يبقى ليه عقبات كبيره. انت لو كنت حلمت حلم صغير كان الموضوع خلاص ما فيش مشاكل. دايما قول لنفسك it's not over until I win، اللعبه مش هتخلص الا لما اكسب. هو ده اللي انت لازم تحطه في دماغك دايما. ده شيء حصل لي وده شيء حصل لكل الناس اللي كانت موجوده ان هي قابلت عقبات. بالمناسبه مفيش حد من يعني بيتفرج عليا دلوقتي يعرف انا تعبت قد ايه، يعرف انا عافرت قد ايه، يعرف ايه المشاكل وفعلا يعني لحظات اليأس اللي قابلتني. وانت كمان محدش يعرفك، انت كمان محدش يعرف انت تعبت قد ايه في حياتك، انت كمان محدش يعرف المشاكل اللي واجهتك علشان تبقى موجود في البلد دي، انت كمان محدش يعرف انت جبت فلوس السفر منين وعملت ايه وتعبت قد ايه، محدش يعرف الكلام ده. فانت ما تعبتش كل التعب ده علشان تيجي هنا وتيأس. هتحاول مره واتنين وهتفشل مره واتنين، وفي الاخر هتلاقي الشغل والحياه اللي انت بتحلم بيها. الموضوع هيطول، هيبقى متعب، هتواجه صعوبات، هيحصل وانت مهاجر وانت بتتكلم باكسنت، وحاول تستفيد من كل تجربه انت بتمر بيها. كل تجربه فشلت ما هياش تجربه فشلت. ما تحطش في دماغك دايما ان انا بفشل، ان انا بقدم على وظيفه وبفشل. على فكره انا برضو قدمت على وظائف وفشلت، ما فيهاش مشكله خالص، ما فيهاش مشكله. هقول لك على حاجه جت في دماغي دلوقتي، حاجه تانية دايما بفتكرها، either you win or you learn، يا اما تكسب
يا اما تتعلم. بعد ما اتخرجت في مصر عملت 16 انترفيو في شركات ادويه، 16 انترفيو في شركات ادويه مصريه وعربيه، واترفضت فيهم كلهم. الانترفيو 17 كان في شركه المانيه اتقبلت، وكان الراتب في الشركه الالمانيه دي ممكن ب3 وظائف متجمعين من الشركات اللي فاتت. الفكره كلها ان انت تتعلم ايه اللي ناقصني، مش تعلم ان اللي قدامي ده وحش، اللي قدامي ده كارهني، اللي قدامي ده مش طايقني، اللي قدامي ده اللي قدامي ده اللي قدامي ده. هتفشل. اخرج من المقابله وانت عارف انا غلطت في ايه، ايه اللي انا قلته غلط، ايه اللي ناقص، ايه اللي المفروض ان انا اصلحه. والكلام ده مش للي ناوي يجي في كندا بس، او اللي موجود في كندا وبيدور على شغل، الكلام ده لكل الناس اللي موجوده في اي حته في الدنيا. وانا مش عشان تبقوا فاهمين انا مش بتاع تنميه بشريه، انا الكلام ده كله ما هواش جو التنميه البشريه. انا راجل عملي جدا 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 جدا، وبحسب كل حاجه بالورقه والقلم. ولما بقعد مع حد بقول له انت هتكسب كذا وانا هكسب كذا. فاذا انا ما كنتش واثق ان انا هكسب اللي قدامي وان انا عندي مهاره اللي قدامي محتاجها واترفضت، اول حاجه هعملها هعرف اللي اخذ الوظيفه معاه ايه اكتر مني، عنده ايه اكتر مني، ايه خبراته ومؤهلاته اكتر مني، واحاول ان انا اطور نفسي واحاول ان انا اقدم في حته ثانيه. ربنا يوفقكم وينجحكم. انا بحبكم جدا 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 جدا، وفعلا نفسي ليكم الخير كله. يعني انا مش عارف ممكن اعمل ايه، يعني ممكن انقل لكم مثلا الكورس بتاع الكنديان ورك بليس لو حابين ان انا اعمله بعد كده ليكوا في حلقات. بس يعني انا شايف ان الافضل دايما ان انت فعلا تاخده من الجامعه، هتستفيد قوي، هتستفيد جدا جدا. شكرا ليكوا، سلام عليكم. ما تنساش بقى تشوف الفيديوهات دي، انا هكون مبسوط قوي لو انت عملت لايك، ولو انت جديد يعني وعملت سبسكرايب ده يبقى يعني حاجه جميله جدا جدا جدا، ودعوه حلوه كده برضو. شكرا ليك، سلام عليكم.